أهلا وسهلا بحضراتكم من جديد. الحلقة دي بعد الحلقات التالية للديتا كولكشن. كنا شرحنا فيها الفرق ما بين الكايند والتايب اوف داتا، وشرحنا الفرق ما بين السورسز. وفي السورسز انتقلنا للحديث عن الميثودز، وواحدة من الميثودز كانت الكويستشنيرز. الكويستشنيرز ليها أهمية لكثرة استخدامها، بالذات في الهيومن ستاديز أو الهيومانيتيز، أو كمان في البيزنس والمانجمنت ساينس. ايا كان الغرض من استخدامها. اتفقنا ان الكويستشنير هي اسئله محدده مجهزه معده مسبقا. حتى التعريف الاقرب ليها هي pre-formulated set of questions. يعني ايه pre-formulated set of questions؟ يعني السؤال تم اعداده وغير مسموح باستبداله، غير مسموح بتعديله. ولذلك إذا كان في طريقتين كبار للتعامل وتقديم الكويستشنير، نقدر نسميهم personally. أنا يعني متفق مع تسمية personally، إنما كلمة ميل وإلكترونيك مش متفق معاها قوي. أفضل أسميها non personal أو non personally. يعني إيه non personal non personally؟ يعني أنا مش موجود، الريسيرشر مش موجود، فإما الريسيرشر يكون موجود أو الريسيرشر مش موجود. ممكن طرق عدم وجود الريسيرشر يكون الميل اللي هو البريد، او الايميل الالكترونيك ايميل، او اونلاين، او وات ايفر الطريقه الديجيتال اللي ممكن تستخدمها. طيب ايه الفرق ما بين الاتنين؟ اولا لازم نتفق ان السؤال مش مستعدين لتعديله، ولان السؤال مش مستعدين لتعديله ففي خطوره وفي خوف وفي ملاحظه نيجاتيف، انه لو رحت بنفسك الريسبوندنت هيسالك هتشرح له السؤال. طب ايه المشكله؟ هنا مشكلتين. اولا ده معناه ان السؤال مش واضح، فده خطأ في إعداد السؤال. يبقى كان الأولى ليك نتحول لإيه؟ للستراكشرد انترفيو، اللي هو إيه تفاصيله؟ إن عندي فاريبل إنما ما عنديش سؤال محدد وبنتناقش حوالين الفاريبل. يبقى كان الأولى ليك تستخدم ستراكشرد انترفيو. طب لو رحت للكويستشنير يبقى ما تشرحلوش السؤال، بس السؤال مش واضح، يبقى خد دول كبايلوت تيست، كاختبار كده أولي تفاليديت، تتست بيه إن الأسئلة دي مناسبة ولا لأ، وترجع تاني تعدلها وبعد كده تكمل من غير ما تشرح السؤال. طب لو شرحته ومضطر اشرحه، يبقى اضمن لنا وقدم لنا دليل انك انت شرحت نفس الشرح لكل الريسبوندنت، اللي هو صعب جدا يعني، بس لو قدرت هتبقى مقبول. اقصى حاجه ممكن تعملها ان تحت كل سؤال تكتب سطرين ثلاثه بيشرحوا السؤال ده عباره عن ايه، ايضاح يعني. لان انت ممكن تبعا للغه المستخدمه، عربي انجليزي او لغات اخرى، هيبقى مفيش قدره كافيه من الريسيرشر انه يعمل صياغه للسؤال يعبر عن اللي هو عايزه. فتيك كير ان الفاريبل يبقى واضح محدد في السؤال، عربي او انجليزي، والشرح اللي تحت بيبين، وبالتالي بقيت انت بتقرأ او بتقول او بتوضح التكست اللي مكتوب بس مش بتخرج عنه، كأنه سكريبت بيساعدك في طرح السؤال. البديل التاني انك ما تروحش وتبعته بالبريد العادي بالالكترونيك، او اونلاين كويستشنير الكترونيك ايميل. طب هو البريد العادي لسه شغال؟ حسب المنطقه اللي انت فيها، وحسب الليترسي، وحسب السوشيال كلاس والليفل اللي موجود فيه، وحسب قوه البريد العادي. يا ترى بيوصل ما بيوصلش، بيوصل في سرعات ووقت قد ايه؟ فبليز تيك كير من اكتر من حاجه. اولا ان الكويستشنير اسئله محدده مسبقا، واشتراطات استخدامه كميثود اتفقنا عليها. طيب بيرسونالي او نون بيرسونالي انت اللي هتقررها حسب الريسبوندنس بتوعك اللي انت اوير بيهم من طول وقت الريسيرش اللي عملت فيه بروبلم ديفينيشن وليترتشر ريفيو وديزاين. لو انت خايف او عندك مشكله انه تبعت له الكويستشنير بشكل بريد الكترونيك، يعني بريد عادي او بريد رقمي اللي هو الايميل ديجيتال، يبقى هتروح له بنفسك. الغرض ان تروح بنفسك انك انت بتتاكد انه ادالك وقت، ان الكويستشنير وقته مناسب، انه طرح عليك الاجابات بشكل سليم، جاوب صح، وهكذا. طيب لو انت متخوف من ده، انه مش قادر يفضي لك وقت وان الوقت مش متاح وهيبقى يملى لك الكويستشنير في وقت يناسبه، يبقى ابعته ميل اللي هو بريد ورقي، او الكترونيك، او اونلاين يقابله في الويب سايت عندك، او في المكان اللي ممكن يكون مستهدف فيه بحملة اعلانية او بحملة دعائية او ما شابه للوصول للريسبوندنس المطلوبين. فكده عندنا تعريف وعندنا نوعين كبار من الكويستشنير. الحاجة التانية هي بنقول لك والله تكر شوية من الريسبونس ريت. لو انت مستهدف ان توصل ل 100 شخص، وانت عارف انه الاستجابة للكويستشنير سواء من الليترتشر
في المنطقة أو في الموضوع بتاعك، سواء بالناين elements بتاعتك يعني، أو للتوبيك ده الناس مش بتستجيب بسهولة، فابعت لعدد أكبر. لو أنت عارف إن الاستجابة مثلا 50% وأنت عايز 100، يبقى هتبعت ل200 على أمل إن توصل لل100. طب ال100 نفسهم أحددهم إزاي؟ دي في الحلقة القادمة الخاصة بالسامبلينج والسامبل سايز كالكوليشن. طيب لو أنا بعت الموظفين والموظف بقول له عشان يظهر تفاصيل الراتب بتاعك، او لطالب بقول له مش هتوصل لتفاصيل الدرجه الا لما تملى الكويستشنير ده، فساعتها انت متوقع ريسبونس ريت 100%. كويس يعني. اذا انت اللي هتحسب. وخلي بالك لو انت بتروح لداتابيزز عامه هيبقى ريسبونس ريت قليل قوي، طبعا ناهيك عن انها تكون اصلا جنك او اي مجموعه اسماء من الناس بتشتريها اونلاين بشكل مع هبهزرد كده. لا دي هتبقى فيها مشكله، الريسبونس ريت هيبقى قليل قوي. والحقيقه يعني لما نسمع ونشوف حلقه السامبلينج هنلاقي انها اصلا ممكن ما تبقاش ساينتفك، لان مش هو ده الريسبوندنت اللي انت عايزه. انت مش عايز اي واحد يجاوب وخلاص، انت عايز واحد في الفوكس وماتشنج تو يور بروبلم ديفينيشن. النقطة التالية حاجة اسمها الجايد لاينز. الكويستشنير ليها جايد لاينز. الجايد لاينز بتظهر في الكتب مختلطة شوية. هنا اللقطة دي من كتاب أوما سكران اديشن 7. هتلاقي انه الجايد لاينز اوف كويستشنير ديزاين 3، ما تتلخبطش بقى ما بينهم. 1 principles أو مبادئ الكتابة للكلمات of wording. principles of measurement general appearance أو general getup. الجنرال appearance ده سهل ممكن تقراه، مش محتاج مننا قلق قوي في شرحه، وإن كان برضو هأفرد له حلقة من الحلقات. principles of measurement الحقيقة هي measurement scales، إنك تستخدم أدوات قياس مدققة وخاضعة لمعايير علمية، وهرجعك في دي أو أحيلك إلى الحلقات الخاصة بالميجرمنت، الاوبريشناليزيشن والسكيل. انا اللي يهمني ان في الحلقه دي هو البرنسبلز اوف ووردنج، ويمكن نركز على اول جزئين اللي هي content purpose والwording and language of the questionnaire. الاولانيه دي هي فيها الخمسه دول. دي اول واحده في الجايد لاينز. جايد لاينز principles measurement general appearance principles of wording، الكلام مكتوب ازاي، القياس للسؤال اللي هي السكيلز، وبعدين طرح الكويستشنير، الديسكليمر اللي في الاول هتستخدمه، الايثيكال كود اوف كوندكت، الديسكلوجر، الغرض من الريسيرش، الغرض من الكويستشنير اند سو اون. البرنسبلز اوف ووردنج اللي هم الخمسه اللي موجودين في المربعات اللي فوق، عايز اشرحهم وراجعوا مع حضراتكم واحده واحده بدقه شويه. content and purpose of the question. يعني ايه content and purpose of the question؟ بيقول هنا لازم تراعي انه الفاريبل اللي هو السؤال اللي حوالين الفاريبل ما يكونش subjective. لو كان subjective لازم تعمل له مراعاة مخصوص. طب يعني ايه؟ نعمل ايه؟ هو عكس subjective ايه؟ objective. طب احنا قلنا لو الفاريبل subjective نعمل معاه ايه؟ علشان لو قريت الكلام ده في اي كتاب بسهولة شديدة، لو كان الفاريبل يعبر عن مفاهيم مختلفة من respondent للتاني، perception مختلف، هيترجم ويفهم بشكل مختلف كمفاهيميا، مش ترجمة لغة، من respondent للتاني، بنقول لك طيب يبقى عندك طريقة اتفقنا عليها بتحول الفاريبل السبجكتيف القيمي اللي يمثل حاجة غير مادية غير ملموسة إلى حاجة مادية ملموسة باستخدام الطريقة اللي اسمها operationalization، اللي هي بتعتمد على البداية بتعريف مرجعه البروبلم ديفينيشن أو الليتريتشر، الاتنين مع بعض، تقسمها بعد كده الدايمنشنز، تقسمها إلى elements، كل element ينتهي إلى سؤال بسكيل. فبالتالي تفادى إنك تطرح variable subjective زي مثلا السعادة، مش هينفع. ليه؟ لأن مفهومها متغير من واحد للتاني، فبالتالي راعي ده زي المثال اللي قايله هنا satisfaction أو involvement. طبعا لو لقيت في الليترشر ميجر بيقيس satisfaction والinvolvement، وده اللي غالبا هتلاقيه، يبقى بتستخدمه. احنا بنتكلم على variable سواء كان satisfaction أو involvement وملوش ليترشر تقيسه، أو له ليترشر وبتقيسه إنها مختلفة عنك، فساعتها هتورينا الليترشر، تعمل لها تقييم وتقول مش مناسبة ليا، وبالتالي هستخدم الاوبريشناليزيشن بالخطوات بتاعتها. تاني حاجة اسمها language and wording of the questionnaire. هنا بقى بنتكلم عن اللغة الحية، اللغات الطبيعية يعني، اللغة العربية، اللغة الإنجليزية. فأنت بتعمل الريسيرش بتاعك لمين؟ الريسيرش بتاعي والله أنا بعمل مثلا MBA أو بعمل ماستر، بعمل دكتوراه باللغة العربية، خلاص يبقى النص باللغة العربية. طيب لو أنت مثلا بتعمله باللغة الإنجليزية، عظيم، يبقى ساعتها محتاجين سؤال باللغة العربية وسؤال باللغة الإنجليزية. طب هترجمه ازاي؟ روح لمكتب ترجمة معتمد.
فهنا بنتكلم على ان اللغة الحية تناسب الريسبوندنت، تناسب مستواه الاجتماعي، تناسب مستواه التعليمي، تناسب لغته الحية اصلا. فاللغة الحية هي البداية. اذا كان مش هقدر اتعامل مع ريسبوندنت باللغة الانجليزية ترجمه له. طب الترجمة عايزين نضمن انها من مكتب ترجمة معتمد، واحيانا يصح انك تعملها مكتب ترجمة يحولها لك من اللغة الانجليزية للعربية، ومكتب تاني يحولها من العربي للانجليزي عشان تطمن تفاليديت انها رجعت لنفس الجملة تاني. المستوى اللي بعده لسه جوه اللانجوج هنا، انك تعمل ادابتيشن او تعديل للغة تناسب ثقافة والليترسي الخاصة بالفئة المستهدفة الريسبوندنس بتوعك، اللي هي قد تشمل على لغات محلية او لكنة محلية بيسموها colloquial language او سلانج. السلانج او colloquial language اللغات اللي هي العامية او اللغات المحلية لازم تراعيها، لانها كمان ممكن تحدث شيء من التأثير على نص الكلمة او الفاريبل لمنتج تاني. فمثلا اذا كنت بتسأله على منتج زي منتج لبن مثلا، منتجات الألبان، فبتسأله ايه رأيك في اللبن بتاعنا اللي احنا بنوزعه ده او كده، ممكن تفهم في بعض الأقطار والبلاد منتج آخر اللي هو اللبن الرايب، إنما أنت بتسأل فعليا بالنسبة لهم هم على المنتج اللي اسمه حليب. ففي فرق ما بين كلمة حليب ولبن. ساعتها لما تيجي تترجمها أو تستخدم حتى اللفظ باللغة العربية لازم تراعي إن اللفظ ده مفهوم لدى القاعدة أو الريسبوندنس اللي بتتعامل معه. الملاحظة الثانية التايب اند فورم اوف ذا question، نص او طبيعه صياغه السؤال. هل السؤال open ended ولا closed ended؟ الحقيقه لما تفكر فيها شويه، هو مش السؤال الكلوزد او الاوبن، هو الاوبن او الكلوزد الجزء اللي بعد السؤال، لان السؤال بيسال ايه رايك في منتجات الالبان، اللي بعده هو اللي بيخلي السؤال open او closed. ايه اللي بعده؟ مين يقول لي اللي بعد علامه الاستفهام في السؤال؟ انا عارف مش هتعرف تقوله في الفيديو. السكيل. السكيل هو اللي بيخلي السؤال open ended ولا closed ended. فالحقيقة الclosed ended يعني بعد علامة الاستفهام بتستخدم واحد من الأربعة سكيلز اللي شرحناهم في حلقة السكيلز، اللي هو nominal to choices يختار واحد، ordinal أكتر من choice بيختارهم كلهم مع ترتيب، interval your own design بكاتيجوريز وفئات محددة customized على السؤال ده أو البرودكت ده أو الفاريبل ده، ريشيو رقم مطلق لكن له معنى نسبي ثابت واحد عند كل الناس. وبالتالي لو استخدمت الفور سكيلز انت في الحقيقة closed ended questions، لو سبته بقيت open ended. وده ينتمي بقى للكواليتيتيف ريسيرش اكتر، ان هيكتب نص وهنبتدي نراعي نشوف النص ده زي مع الكوانتيتيف ميثودز او كوانتيتيف تولز الاستاتستيكال هتساعدنا، في برضه كواليتيتيف تولز تساعدنا، وساعتها بتستخدم معاها واحدة من الميثودز اوف ناريتيف جراوندد ثيوري ميتا اناليسيز اند سو اون، ودي ليها حلقة مخصصة في الكواليتيتيف ميثودز يعني. اوكي. وبالتالي طبعا النصيحة هنا لو انت ماشي كوانتيتيف تروح على طول للكلوزد كويستشنز باستخدام واحد من الأربعة سكيلز اللي اتفقنا عليهم. بوزيتيفلي نيجاتيفلي ووردد يعني ايه؟ يعني كأنه بيقولك ابني السؤال للمعلوم مش للمجهول، يعني بلاش تنفي السؤال وانت بتقوله. يعني بيقول I feel I have been able to accomplish a number of different things in my job. ده البوزيتيف. النيجاتيف I do not feel. الافضل ايه؟ تقول I feel ولا I do not feel؟ لا، الافضل تقول I feel اللي هو positively. مش مقصود هنا انك بتخدعه بالسؤال وعكسه، لا، احنا بنقول ده انت بتسأل هنا على الفاريبل اوف accomplishment مثلا او على الجوب. طيب السؤال اللي بتسأل عليه ده ما تكرروش، وبالتالي في فرق ما بين positively negatively وما بين الترابنج، لان الترابنج دي بتلخبط الناس. تعالوا نقول الفرق. positively negatively تقول كده I feel كذا، I do accept كذا، مش I do not. I do not يبقى انت نفيتها. طيب نستعمل ده امتى وده امتى؟ positively و negatively الاصل تستعمل دايما positively. امشي positively I feel كذا، وبالتالي السكيل هيخليه يحدد to what extent مثلا ونحط له السكيل، او يختار الدرجات او يحط رقم على طول. امتى تستخدم I do not؟ بيقول في اغلب الكتب، وده مش مذكور في النص اللي قدامنا، من 5 ل7 اسئله. وبالتالي لو انت عندك 14 او 15 سؤال نتوقع ان كلهم بوزيتيفلي ما عدا سؤالين مثلا، يعني سؤال رقم 7 وسؤال رقم 14، والسؤال ده بيستهدف فاريبل مثلا رقم 7 وفاريبل رقم 14. طب الترابنج، لا الترابنج هزود بقى سؤال 15 واسال على فاريبل 7 تاني اللي سالت عليه،
فمثلا ممكن اسألك في سؤال رقم 7، لو ازازة المية بتاعتنا دي طرحناها بوتلد ووتر يعني، تشتريها بكام؟ وسبتها لك ريشيو فكتبت 10 جنيه. انما جيت تحت في السؤال رقم 15، ده سؤال زيادة ترابنج عشان اتأكد من اجابتك فوق سليمة، سألت تاني على فاريبل 7 وسألتك بصياغة مختلفة بطريقة مختلفة. فسألتك مثلا لو الازازة المية دي بتاعتنا بكام تشتريها، وحطيت لك 3 تشويسز، 2 جنيه 3 جنيه 5 جنيه. مفيش اصلا الاوبشن اللي انا او اللي انت انك تكتب رقم 3 وانت تختار واحد، نومينال او دايكوتومس. فانت اخترت مثلا 5 جنيه. الله، طيب هنا في مشكلة. طب حتى لو حطيت لك التشويسز وفيهم ال 10 جنيه، 2 3 5 جنيه 10 جنيه 15 جنيه، وسبت ال 10 جنيه وبرضه اخترت الخمسة، يبقى حتى اللي انت كتبته فوق عكس اللي تحت. لما اعمل هنا quantitative analysis والاقي دول مختلفين عن بعض، هيبقى عندي ايه بقى؟ بعض الناس تيجي تقول لي حرمي الداتا دي. لا، الداتا دي مفيدة، تقول انه الكونسيومر او الريسبوندنت بتاعك confused حوالين الفاليو دي، which means انك انت سعر المنتج بقى كوست بلس، سعر المنتج ماركت برايس، او سيب الاتنين وتعمل ديتيلد ساينتفك ريسيرش عن البرايس لوحده. فبليز فرق ما بين positively negatively والترابنج. positively negatively يعني ابني للمعلوم، ابني للمجهول، والافضل المعلوم. I feel I have. I do not لا، استخدمها الأقل بمعدل قد ايه؟ كل 5 ل7 أسئلة. الترابنج إعادة السؤال بصيغة أخرى حتى بسكيل آخر على نفس السؤال أو على نفس الفاريبل تاني. ففرق ما بين الاتنين. دبل بارلد، الدبل بارلد خطيرة، لا ننصح باستخدامها، أو الحقيقة مش لا ننصح، نرفض استخدامها. الدبل بارلد معناها إنك بتسأل سؤالين في سؤال، زي Do you think there is a good market for the product and it will sell well؟ انا هنا بسأل على كأني تو فاريبلز، هل المنتج ده له سوق وفي نفس الوقت يبيع كويس؟ لو جاوبت هنا وحطيت لك سكيل يس اور نو، احنا كده مش عارفين بتجاوب على النص الاول والنص التاني. ولذلك انا بنصح دايما انك ما تحطش كلمة اند او اور في السؤال، لان انت غصبا عنك بتوحي او بتوجه الريسيرش انه بقى بيسأل على حاجتين. فبقناش عارفين الريسبوندنت لما جاوب كان قصده المنتج ده يبقى له سوق. هو ممكن يبقى منتج له سوق، يعني له قبول او له احتياج وما يبيعش كويس. يعني في وقتنا الحالي ممكن الالكتريك كارز مثلا، عربيات الكهرباء، يبقى ليها سوق تتباع منها وحدات حتى لو بالعشرات او بالمئات. انما مقابل سوق السيارات العادية، البترول او البنزين او الجازولين اللي هو الجاز يعني، سولار، لا ما تبقاش لسه بتبيع كويس. فبالتالي العربيات الهايبرد او العربيات اللي هي الكهرباء هيبقى ليها سوق، انما ما تبيعش كويس بمعنى الالاف زي ما بتتباع بالعربيات التقليدية العادية. فبالتالي السؤال ده لو عدى مننا وفلت في الكويستشنير ديزاين، لا عندنا مشكلة، مش هنقبل السؤال ده. وده اللي لو جات الداتا بتاعته هنستغنى عنها، مش هنستخدمها. ambiguous question يعني ايه؟ شبه شوية اللي قلناه في جزء من الاول على vague question. هنا المثال to what extent would you think او would you say you are happy. السؤال الى اي مدى تشعر بالسعادة. السعادة هنا مختلفة مفهومها من واحد للتاني، فلما يجاوبوا الاجابة مبقتش ستاندرد. الحل operationalization. happiness دي او happy تحولها ل operationalization definition dimension element question and scale. recall dependent بنقول please take care انه recall dependent question ده انت بتسأل فيه الريسبوندنت معتمد على الذاكرة. فبسألك ايه رأيك في الكامبين بتاعتنا السنة اللي فاتت؟ عملت حملة إعلانية في وقت، في موسم، في وقت معين، وبتسأل. انا مش فاكر، انا يعني انتوا الكامبينز بتاعتكم كتيرة، بتعملوا كامبين كل شهرين 3 وكل كوارتر، انا مش فاكر من 4 كوارترز من سنة انتوا عملتوا ايه. الحل هنا لو هتسألوا الكامبين بتاعتنا رأيك فيها ايه في الريكول، يبقى وريله فيديو كليبس ليها، مثلا الحملة بتاعت السنة دي، حملة السنة اللي فاتت، السنة اللي قبلها، ويشوفها بالتاريخ ويكليك يشوفها. طب دي مش هتبقى متاحة في الكويستشنير البرنتد؟ ما دي احد اسباب انك تروح للالكترونيك كويستشنير او الاونلاين كويستشنير الديجيتال يعني. ساعتها بيشوف الحملة، لانك مش بتختبر هنا ذاكرته، انت بتختبر يا ترى الحملة دي كانت كويسة مقارنة بالحملة الحالية واللي قبلها ولا لا. طب لو انا بختبر ذاكرته نفسها، الله، يعني الريكول نفسه هو الفاريبل، لا ساعتها اسأله هل يا ترى فاكر الكامبين بتاعتنا كانت كويسة ولا لا.
كانت عاجباك ولا لا، مش فاكرها، خلاص يبقى انت ساعتها يسمح بالسؤال عن الريكول لو كان الريكول هو نفسه الفاريبل. انما لو كان بتسأل على الالوان، على الديزاين، على الموسيقى، لا، انت مش بتختبر تذكره ليها، انت بتختبر هي نفسها كانت مناسبة ولا لا، يبقى وريها له ساعتها. leading question، والحقيقة loaded وسوشيال desirability بحب جدا ناخدهم مع بعض، لان هم فيهم تشابه وتقاطع كبير قوي. ليه؟ لان بنبقى مختلط علينا شوية الكلمة اللي باللغة الانجليزية يعني وترجمتها. leading موجه، loaded موجه برضه، social desirability متأثر بقيم مجتمعية. فممكن اشرحهم لكم الثلاثة دول بفيجر او بجراف، هيساعدنا شوية. بيقول ايه الجراف ده او الديزاين ده؟ بيقول انه عندك اللودد والليدنج مختلطين مع بعض لتشابه الكلمة. فعرضها لكم انيميتد الاول. افترض ان انت ريسيرشر وعندك فاريبل، والفاريبل ده له عدة ابعاد. افترض انه الفاريبل ده يصح ان يسأل عنه بسؤال 2 3 4 5. يعني ايه بقى ليدنج؟ يعني ايه موجه؟ لو هنترجمها عربي هنا اقرب لموجه، معناه ان الريسيرشر اما انه تعمد يسقط الاربع اسئله دول وسال بالسؤال الخامس بس. فانت بتسالني عن السعاده، والسعاده يصح يتسال عنها بالخمس اسئله دول، يصح دي يعني ليتريتشر ويعني ساينس وديزاين وبروبلم ديفينيشن وستيك هولدر اناليسيس. انت خبيت الاربع اسئله وسالتني السؤال ده بس. فانا لاني مش عارف ساينس وانا ريسبوندنت، فبتسالني عن المال مثلا، وخدت منه انديكيشن ان انا كده سعيد ولا لا. لا، دي فيها مشكله. انت هنا ليدنج. يعني ايه ليدنج؟ يعني اتجهت بيا في بعد واحد وسبت بقيه الابعاد، او العكس. ممكن طبعا تسال الاربعه وتستبعد الخمسه، لسه ليدنج. فالليدنج انك تستبعد جزء سواء كان الاكبر او الاصغر، لكنك وجهت الريسبوندنت دون ان يدري سواء انت عملت ده بخطأ او عن عمد، ليدنج لسه. فتاني، لو الفاريبل له 5 اسئله 5 ابعاد وانت سالت عن جزء وسبت الكل، الاحمر هنا مقصود بانك سالت على جزء وسبت الكل، لا خطأ، ده بقى اللي ليدنج. طب اللودد، لا، انت هتقول طيب انا اتفادى الليدنج وهسال كل الاسئله الخمسه، بس تيجي في السؤال تسال بشكل متضخم ايجابا او بشكل متضخم سلبا، ده اللي اسمه لودد. يعني اعمل ايه؟ يعني مثلا تساله الى اي مدى ستكون اداره الشركه، مثلا خلينا في النيجاتيف، الى اي مدى ستكون اداره الشركه متعسفه معانا لو عملنا اضراب. طب ما هي بقت متعسفه خلاص، في شيء من التعسف والتعنت والشده لو عملنا اضراب، فبقت فيها مشكله. انت كده بقيت بتقيم الى اي مستوى هي هتكون فيها شده، مش طب ليه ما قلتش لين مثلا؟ يبقى انت كده خدتني في اتجاه سلبي. او العكس، الى اي مدى الشركه ستكون متعاونه معانا لو كان اضراب؟ لا، شيل التعاون، شيل اللين، شيل الشده، واسال على طول ايه توقعك او ايه ردة فعل او ايه رأيك في ردة فعل الإدارة لو عملنا إضراب او عملنا وقفة عمالية او غيره. وبالتالي loaded، حتى في مثال في بعض الكتب زي كتاب أم سكران بيقول to what extent would you think the management would be vindictive if we go on strike؟ لو رحنا عملنا إضراب إلى إمتى هتبقى في عنف أو مجابهة شديدة لينا. فبالتالي عشان كده بقول خلي بالك الأفعال مثلا وبعض اللي هي المفردات والكلمات الزيادة اللي بتستخدمها تؤدي بيك لمشكلة، زي فعل زيادة، زي اند، زي اور، او كل دي استخدامك للخطأ في اللغة للضمائر والأفعال هيشكل تأثير سلبي خطأ على الكوستينير. ولذلك الكوستينير يا جماعة حاجة خطر، يعني لو ما عملتوش بالدقة المطلوبة هو مش مجرد وغير مقبول وغير مسموح ان الكوستينير بتقابله اونلاين على مواقع عامة وتستخدمه داونلود سيف اطبع في الرسالة بتاعتك وتستخدمه، غير صحيح تماما. ولذلك برضو كتير من الدوريات العلمية الخاصة بالساينتفك ريسيرش بقت سكبتك، يعني متحفظة ومتخوفة قوي ان حد من الريسيرشرز سواء كان بيعمل بقى بيبر، ثيسز، ديسرتيشن، بيستخدم كويستشنير، بتتوقف بالذات لو هي كواليتي جورنال يعني، وتقول ليه واستخدمته ازاي وايه الريفرنس بتاعك وهل هو فاليديتد وجبته من الليترشر ولا لا، ولو انت اللي عملت الاسئله اللي فيه ازاي طمنت ان الاسئله دي سليمه تعكس وترتبط بالفاريبل. انما فكره ان انا الاقي كتاب مليان كويستشنيرز واستخدمه مش صحيح. فكره ان انا ادور اونلاين واجيب كويستشنير
يعني موجود في اي مكان مش صحيح. امال اجيبه منين؟ بالدرجه الاولى من الليترتشر اللي وصل الليترتشر انها تبقى ماتيور وفي موديل وغيره، يبقى اذا تستخدم منها. لو هتبني انت يور اون كويستشن يبقى تراعي كل اللي قلناه في الحلقه دي والحلقات السابقه والتاليه بتدعم صناعه الكويستشنير. فالليدنج واللودد مهمين قوي انك تتفاداهم، والا هيبقى الكويستشنير فيه نيجاتيف بايس، يعني انحياز غير مقبول. التالتة social desirability، بيقول فيها ان انت you should take care انه السؤال ده بيفايوليت مبدأ او كونسبت او مفهوم مقبول عند المجموعة دي من الريسبوندنتس. لو في socially او social accepted norm trait، في عادات تقاليد مفاهيم اخلاقيات معينة يتفق عليها المجتمع ده والريسبوندنتس دول، ما تجيش تسأل بشكل فج عنها او حتى تسأل عنها. قد يكون شيء من الغير مقبول مجتمعيا انك تسأل كبار السن مثلا عن سن التقاعد، وهل يا ترى يصح ان احنا تتقاعدوا عند السن الفلاني. في بعض الامثله الكتب كده بيقول اللي فوق ال60 فوق 65 ما تسالوش عن التقاعد، لانك سؤالك عنه على فكره دايما الريسبوندنت ممكن ما يقولكش لا، انما لما يجاوب مشكلتنا ايه مع الليدنج واللودد، وانه يجاوب بتوجيه منك فيدي الاجابه زياده متحفظه، زياده متحامله قليله، تبقى فيها مشكله، فيبقى القياس غير دقيق، وبالتالي نخرج عن اطار الدقه المطلوبه في المنتج العلمي. السوشيال ديزايربيلتي مثلا في بعض البلاد بتاعتنا يجي يقول مثلا تسأل حد على الراتب بتاعه او الدخل بتاعه، هو اصلا دايما حاجة هيدن، ده بخلاف انه اصلا ممكن يبقى فيه شادو ايكونومي، فمش كل الناس اللي هو اقتصاد الظل يعني مش كل الناس بتعبر عن دخلها ومرتباتها بشكل صحيح. فممكن تبقى في بعض البلدان كلمات variables موضوعات ما ينفعش تسأل عنها. طب امال هجمع عنها داتا ازاي للريسيرش؟ مش بلاش كويستشنير. مين قال تبقى كويستشنير سؤال محدد وتبعته ما يجاوبش عليه، او لو جاوب عليه يجاوب بتحفظ شديد او بتفاؤل شديد؟ امال نعمل ايه؟ ما هو دي لازمه الفوكس جروب مثلا، او لازمه الاكسبرت بانل، يبقى انت قاعد معاه وبتتناقش. طب الدخل اللي بتتحقق، طب تقريبا الدخل كام، يبقى مفيش سؤال قاطع محدد، وبالتالي هو يقدر يعني يناور او يتهرب او يتحفظ، وانت تلاحظ ده فتفهم ان السؤال ده حساس او ان الفاريبل ده عليه مشكله، فتشوف بقى هتستبعد الفاريبل وتتعامل معاه ازاي، او في ديسكشن عام او تفاعل ما بين الناس وبعضها وتستخرج او تستنتج. انما السؤال القاطع المحدد والحاجه دي ليها تحفظ او عليها تحفظ في المجتمع ده، لا، يجب الا يسأل او يستخدم. الحلقه دي كنا بنتكلم فيها على الكويستشنير، تعريفه وانواعه، اللي هو انه سؤال محدد يسبق تجهيزه بسكيل، والانواع اللي هي بيرسونالي ونون بيرسونال، وايا كان النون بيرسونال بقى برينتد ورقي ميل بريد يعني او ايميل. واتكلمنا على الجايد لاينز اللي هم الثلاثه الاساسيين، الاولى الكلمات والمحتوى، والتانية اللي هي السكيلز، والتالتة الابيرنس او الظهور. وركزنا قوي في الحلقة دي على اللغة والنص، وراجعنا عدة مفاهيم ضروري تكون متحققة في الكويستشنير بتاعنا. طب اجيب الكويستشنير منين واعمل انا السؤال ولا لا؟ ابدأ طمنا ان في فاريبل موجود في الريسيرش ديزاين، والفاريبل جه من الليتريتشر، سواء فاريبل مستقل لوحده او الفاريبل ده جاي ضمن موديل او ثيوري. لازم تتأكد ان الليتريتشر قاسيته ازاي، وطالما في ليتريتشر عنه يبقى في طريقة قياس ليه. لو كانت طريقة القياس كويستشنير يبقى يصح تستعمل الكويستشنير ده. لو الكويستشنير غير مناسب هتعدله وتعدل الأسئلة بما يتناسب مع الواقع بتاعك. طيب لما تعدل السؤال او شايف ان انت ضفت فاريبل مودريتنج مثلا او عدلت نص السؤال، ورينا عدلته ازاي، ورينا اجراءاتك اللي عملتها وانك تفاديت، والملاحظات اللي قلناها النهارده اضفتها. ففي دو اند دو نوتس، افعل ولا تفعل، راعي وابتعد عن، وحقق الاشتراطات في الكويستشنير عشان نقبل ونطمن. وحتى بعد كل ده بنعمل حاجه اسمها بايلوت تيست نفاليديت بيها عدد من الريسبوندنتس ان احنا جمعنا بشكل سليم، وبالتالي ننطلق في استكمال جمع الداتا من كل الايه الريسبوندنتس. الحلقه التاليه ان شاء الله هنبقى بنتكلم على السامبلنج، ازاي تختار السامبل، هل اصلا اجمع من سامبل ولا اجمع من البوبيليشن، اشتراطات كل واحده والعدد المناسب، وازاي اتعامل واحسب الاعداد دي. شكرا جزيلا لحضراتكم.